Hello، وصلنا على المطعم واول حد وصل هي صاحبتي من الجامعة. اسمعوا، احنا تعرفنا هذا الفصل، متخيلين؟ بس سبحان الله المحبة. Hi رهوفة. نطلع. طبعا يا جماعة احنا مجوعين حالنا من امبارح عشان هاي اللحظة، وجايين ناكل اشي انا بحبه كتير، يعني جد جد بحبه، فالحماس مليون. اتوقع انه عم بتصف. كم حماسك؟ مليون. المشكلة انه هيها نفسي افرجيكم اياه، اكيد بترن لي هلا، اذا فصل فبترن لي. هيها هيها، هلا هلا. طبعا هاي صفنة ساعة ونص وهو بحط الاكل، بحكي جوا حالي يعني على مين بتطلعي هيك؟ يمكن بس على اهلك وعلى الاكل. Okay يلا، كمان في صوصات وحركات. Oh my God، ما شاء الله المنظر لحاله. Oh my God، يلا okay. Wow، صوصات للصبح يا جماعة. Oh my God، الله، mac and cheese، boneless wings، الله. يلا okay، هذا صوص ايش اسمه؟ هذا creamy garlic parmesan mix مع الباربيكيو. الله، طبعا هم يعني لسه. Oh my God. هلا هلا بلشنا، يعني لسه ما بلشنا. راما، ايش الوضع؟ مش طبيعي جد. يلا okay، في هون كمان صوص صح؟ دينامايت نديره على ال honey mustard. Okay يلا. الله، طبعا حنربحهم giveaway ولا ايش؟ نعمل discount ولا ربحة؟ عادي زي ما بدك. ولا شيء، شو؟ يعني متابعيني بيستاهلوا. يعني شو ما بدهم احنا جاهزين. الله. شو ما بدك انت برضه احنا جاهزين. الله يسعدك. Wow wow، اكثر شيء متحمسة له بسرعة. رهف اكثر شيء متحمسة له ال wings. جو، نور اكثر شيء متحمسة له اكيد كله هذا، وانا ال boneless صراحة كثير مع الصوصات ال ranch. Wow، بدنا ناكل نرجع لكم نعطيكم ال feedback صح؟ صراحة wow wow wow.